بارك الله ثانيا فيك. خالي يعني قصيدة نعم. انتظرت كثيرا حتى تولد. نعم. أهديها متواضعا إلى تراب سيدنا الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام، صلى الله عليه وسلم، إلى أرض الطيبة المقدسة، ردا على من تجاوزوا على هذا العملاق، ردا على من قاموا بتشويه هذه الصورة. أفوت بزودك أمشي بيوم الحساب. أكيد. أفوت بزودك أمشي بيوم الحساب، الشفيع المشفع، وعبرا على الصراط بكل سلامة. نعم. لأن أنت هويت بيها مكتوب الشفاعة تلوحة في يوم القيامة، صلى الله عليه وسلم. انشقي وانكسروا خمدة النار، وبحيرة الساوى نشفت كم علامة. بعدني مولدك كل ذني آيات، لعد يم ربك ايش عندك مقامه. إذا كل وحدة تحمل مني الإعجاز قدر 10 أنبياء من الكرامة. الغمامة وياك تمشي شلون ما تريد، القمر من صدرك أعلن انقسامه. نعم. حكيت ويا الشجر والضب حكى وياك، وحرس على الغار وقفت لك حمامه. يا لطيف. إذا ذن جمعتها الناتج يقول محمد بس لتلوق الزعامة. عليه الصلاة والسلام. رضيع وماتت أمك، جدك انطاك الحليمة ترضعك وليلك تنامه. لذلك ربك أوعز أن يخلون بصدرها ويلي بنغيرة وشهامة. يا لطيف. على وجوه اليتامى بعيدك الناس. نعم. على وجوه اليتامى بعيدك الناس تعاين حتى تهديها ابتسامة، لأن بالجنة أنت وياك هاتين، إذا عيدك صدق عيد اليتامى. الله. محمد صلى الله عليه وسلم. شعب تاهب بين أمرين، بين إيران تاهو وبين أسامة. ضريبة موت يدفع مو فقط هاي، طلع نص الربح حصة عمامة. نعم. محمد بينا ضاقت حتى الصدور، صلى الله عليه وسلم. محمد بينا ضاقت حتى الصدور، وصرنا ويا النفس نشتم سكاكين. على افواه البنادق تخفى الاحلام، لذلك قمنا نحلم واحنا صاحين. الحياطين بوقتكم عندها ذانات، هسه عيونهم عندها الحياطين. قبل شيطان عندكم قلبه مشلوع، اذا يوسوس له ساعه يصير نصين. هسه تباع كومه وعنده انصار، مدارس فتحه وتخرج شياطين. محمد جيت حلفك صلى الله عليه باسم الاسلام، كل زعلك تعوف حسابه بعدين. اريد بهايه توقف ويا العراق، لان اذتنا كلش حوبه حسين. اريد بهايه توقف ويا العراق، لان اذتنا كلش حوبه حسين. الله. امين. عليه الصلاه والسلام. بارك الله بكم.